مرحبا بك صابرينا جوزي. السلام عليكم. عليكم السلام. واش راكي صافا؟ لاباس الحمد لله، راني قاعد ديريكت. مرحبا بك خضر دارك راني اوزونيان هيا خلاص فرينا. كيفاش مع رمضان قولي لي. بون هاد العام صافا جا مليح. وي البرد الحار صافا ماشي لا كاش برد سخانه الحار. ما كاش صافا. وي في شغل لو طون شونج مي صافا ولا غير برد سي الحار فري وي صح. تساهل يعني جو بريفير في الصيف. علاش باش يجيك واعر حبيتي يغلبك؟ انا باش علاش في الصيف يجيني ساهل. لا انت ماشي البرد لا البرد جو سي با بالك. ونقولش على واش راح نهضروا حنهضروا على الصيام. على الصيام اكزاكتومون نهضروا على الصيام ولا غولاسيون تاعهم على شيمي، تسمى لي رياكسيون شيميك اللي يصراو في الكور هيومان. ما انت واحد في بالك يسمعك هكا ويقول الصيام شيمي كيمياء صابرينا. دوك نقول لكم لا غلط. هيا انا ماذا خليني نهضر Let's go. قولي لي. explain to me بصح افون بريزونتو توا. خلاص داكور. دونك صابرينا مهون étudiante en L3 chimie, voilà. Ça va les examens? Ça va pas. It's okay, راهي. Ça marche. Donc bon, كي نهضروا على الصيام شنو نهضروا؟ bon fasting. fasting. ما ناكلش كاع لا جورني. ما تاكلش كاع لا جورني. ايوا. دونك هي اون فري كاين دي هرمون اللي ياثروا فينا حنا في الكور هيومان. دونك منهم كاين الهرمون اللي هو تاع في بالك شنو هو؟ انتي تقولي لي صابرين. اللي يجي من البنكرياس وشنو هو؟ ولا صبري الانسولين. اكزاكتومون. سي البروميير هرمون اللي حنهضروا عليه. دونك الانسولين سي ان هرمون اللي عنده ان رول اسونسيال في الكور تاعنا. وي. هو جوغ يجي ينتج باش يتنتج من البنكرياس تاعنا. دونك من البنكرياس عنده لو رول تاعو انه يهبط نسبه السكر في الدم. دونك هو كي يهبط نسبه السكر في الدم دونك على بها كي ناكلوا حنا السكر ما ندوخ بليتو مي ما صناش ايبارغليسيمي. اكزاكتومون. هو يفا ريغولاريزي لو سون تاعنا لو سكر لو تو دو سكر في لو سون تاعنا. اكزاكتومون. تري بيان. دونك هنايا وين نهضروا على لو كا وين كاين دي ديابيتيك. وي. هنايا في لو كا دي ديابيتيك يكون عندهم لو سكر تاعهم توجور طالع. وي. دونك علاش باسكو عندهم تلفا وشنو هما سي لي سيلول تاعهم بيتا تلفين دونك ما يقدروش ينتجوا. داكور. نشفع عليها في كوبتاسيون. وي وي وي. دونك فوالا قريناهم نورمالمون في الليسي هادو كاع. وي قريناها في الليسي. واتلت. نهضروا لك على الدوزيام هرمون. داكور تما كاين دوزيام. فوالا اوكي. دوزيام هرمون اللي هو جاي اوسي من كوتي تاع البنكرياس برك ماشي لي ميم سيلول اللي تنتجوا. دونك حنهضروا على هرمون glucagon. Oui, c'est vrai. يعني je te rafraîchis شويه لا ميموار. Oui, go ahead. دونك هذا الجلوكاغون وش يدير؟ يطلع نسبة السكر في الدم. دونك سي جور كوم سي سي لو كونترير كو لانسولين. Très bien, très bien. دونك واحد يهبط واحد يطلع. هذا يلاجي وقتاش كي يكون صايم الانسان زعما بلوس دو 4 اور ولا L'hypoglycémie. اكزاكت. D'accord, très bon. اكزاكت. تسمى كي يكون حابط سي لو غليكاغون، كي يكون طالع السكر سي لانسولين. لانسولين. اكزاكتومون. هذايا تنتجوا صح دوطخ سيلول هما لي سيلول الفا اللي جايين اوسي في لو بنكرياس. دونك ولا كان يتلفوا اوسي كاين دي تريتمون بور سا. دونك توجور pour compenser le manque. Très bien, très bien. Ce que je tiens à dire à المشاهدين الكرام si on peut dire les choses comme ça, c'est que oui, بالكم يسمعوا فينا ويهضروا على يقول لك لا يهضروا على biologie, c'est de la chimie, mais non. Faut savoir que les hormones, ce n'est rien que des acides aminés. Les acides aminés déjà quand on dit aminés, amine, on parle d'un amine. Et c'est des éléments chimiques qui composent seulement éléments, ça donne des molécules, ça donne une hormone ou là, etc. C'est des macromolécules. Donc, ndoro, ce n'est rien d'autre que de la chimie. C'est juste pour clarifier ce point-là. Je rajoute pas un mot, la chimie, c'est pas qui m'a l'idée reçue le monde entier, mais ça, c'est l'étude de la matière. Donc, et les transformations de donc tout ce qui est matière, c'est chimique. Voilà. Right. I agree with you. سلام بتاعي. كوفيد معليش. معليش فيها. دونك نكملوا نهضروا شويه على لو غلوكاغون. داكور. دونك لو غلوكاغون هذا كيفاش حتى وين يولي يطلع لنا السكر تاعنا في الدم. دونك هاد لو كا هدايا كيفاش يصرا؟ هو كي يتفرز من لي سيلول الفا اللي يكونوا في البنكرياس هذوك يتفرز يروح فيغ الكبده وين انتماك تخزين السكر تلمي نورمالمون هكا انت ما كاين تخزين تاع السكر انت ما كاين تخزين تاع السكر دونك الجلوكاغون واش يدير يروح للتريغليسيريد يروح يديرهم ليبوليز واش معناتها يروح يقسمهم كي يقسمهم يرجعهم دي اسيد غرا
تماك وين هاد النتيجه هذه شنو يعطينا الطاقه ويعطينا الانرجي باش نقدروا نديروا لا جورني تاعنا نكملوها يعطيك اتي بي الانرجي فوالا كي تشيلها في لا رياكسيون بليس اتي بي سي 6 اش 2 او 6 ايوا هذاك سي ça remonte à longtemps oui et by the way c'est le carbone H c'est l'hydrogène ou le O l'oxygène l'oxygène تاع O شنو اوزون مي انا سابرينا جاي une question والله يعني زعما وعلاش زعما سبيسيالمون في رمضان يا دايري نورمال سبيسيالمون في رمضان حكايه الريحه تاع الفم الفم. وي هذه بزاف يهضروا عليها راح يبروسيو سنانهم وكاين اللي يخافوا يفطروا مع صباح ربي كل واحد يشرب دونك في لو كا هذاك تاعنا تاع الريحه واش كاين في الكبده كاين لو كورسيتونيك هذاك لو كورسيتونيك اللي يتحول يرجع لنا لا يرجع لنا اسيتون فوالا هذاك الاسيتون هو اللي يمت هذيك لودور تاع لا بوش فوالا لا موفيز اودور لا موفيز الين لا وي موفيز وي سي سوايت ما سيواك واحد زعما واش enfin انا السواك يا فام je suis à dentifrice en tout cas يعطيك الصحه j'ai appris pas mal de choses ما نقدرش نقول عفايس قريناهم mais bon peut-être بالك on n'était pas chimiste من الاول on savait pas اللي راح نديرو chimie on savait pas on s'intéressait pas à ces choses là ما كاش على بالنا بليك لا chimie is everywhere you see voilà يعطيك الصحه مزيان donc c'est pour montrer la relation entre la chimie la biologie et le corps humain والصيام ورمضان اكزاكتومون فوالا معناها نقول لكم غير يعطيكم الصحه يعطيك الصحه لازم يعطيك الصحه انت ويت نتوما مازال هي يعطيها الصحه وانتوما تاني يعطيكم الصحه sachez que chaque fin d'une épisode عندكم une question اللي قادرين اذا ريبونديتو مليح bien évidemment تربحوا معنا des trucs vraiment très intéressants. Alors la question d'aujourd'hui est: quel est l'agent responsable de la mauvaise haleine؟ بمعنى وشنو هي الحاجة اللي تخلي ريحة الفم كريهة نوعا ما؟ وإلى اللقاء.